خلال برنامج عراق ايدل راح تشوفون التنوع والالوان الغنائيه الحلوه والاصوات المتلونه والحلوه من كل العراق. طبعا صفه من صفات العراقيين اللي هي دائما يتمتعون ايضا بها، راح نعرفكم على العراقيين شلون يقولون انا عراقي واسمي. انا عراقيه واسمي بنت الرافديان. انا عراقي وافتخر وبلادي بالروح واسمي ابن الغيره. انا عراقي واسمي بن سومه. انا عراقيه واسمي الاصيله. انا عراقي واسمي الحب. انا عراقي واسمي السلام. انا عراقيه واسمي القوه. انا عراقي واسمي الكرم. انا عراقي اسمي بن نجده والفرات. انا عراقي واسمي الاجتهاد. انا عراقيه واسمي الجراه. انا عراقي واسمي الغيور. انا عراقي واسمي التاريخ. انا عراقي واسمي دمي الحار. انا عراقي اسمي الانسانيه. انا عراقيه واسمي الثقافه. انا عراقي واسمي التركمان. انا عراقيه واسمي القيثاره. انا عراقي واسمي ابو سمره. انا عراقي واسمي الكلداني. انا عراقي واسمي بيكوجيان، يعني التعايش السلمي. انا عراقيه واسمي الموده. ابن الملح يسموني انا العراقي. انا عراقي واسمي الحضاره. انا عراقي واسمي فوق مطوع. انا عراقي واسمي التسامح. أنا عراقي واسمي الطيب والكرامة. أنا عراقية واسمي الموسيقى. أرض الفراتين تعرفني لسنين. أنا عربي زين واسمي عراقي.